ليلتك ليلة العمر قد تكون الليلة. من الجزائر إلى لبنان، سنتين وأنا أستنى فيه، بدي أتجوز قدام العالم، قدام الناس. عم بتخاطري بكل شيء عندك إياه كرمال رياض. قصة حب بدنا نقول اليوم بين ريما ورياض. إن شاء الله أكون عروس مالك أخي. مستعدة فعلا إنك اليوم تقابلي اللي أنت بتحبيه لأول مرة بنفس اللحظة تتجوزيه؟ جايبت له بخاتم. والشيخ أيضا جاهز لكتب الكتاب وعقد القران فور ما رياض يقول نعم. قد تصبح.